بيس بي اب نيو. ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يلا بينا النهارده بقى ناخد لتر جديد. لتر ايه ده؟ تي. لتر تي. تي كابيتال، تي سمول. ريبيت افتر مي. تي كابيتال، تي سمول. تي كابيتال، تي سمول. حرف التي يا حلوين، ساوند اوف لتر تي. اول ما بيجي بيتكلم بيقول ايه؟ ت ت ت. برافو عليكم. تراي اجين. ت ت. برافو عليكم. يبقى احنا عندنا letter T. T capital، T small. يلا بينا بقى نعرف نكتبه ازاي في الكراسة. اولا letter T capital. يلا عندنا الكراسة سطرين، نقف فوق هنا على السطر اللي فوق وننزل داون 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 داون، نقف على السطر اللي تحت ونعمل له شمسية فوق. نعمل له ايه؟ شمسية علشان الشمس. تراي اجين كمان مرة. بننزل بنقف فوق السطر اللي فوق بشوية وننزل ننزل ننزل ونعمل له شمسية. يبقى ده تي كابيتال، تي كابيتال. نكتبه كمان مرة. اوكي، بنقف هنا فوق السطر شوية وننزل ننزل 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 ونعمل له ايه؟ برافو عليكم يا حلوين، نعمل له شمسية فوق. يبقى ده تي كابيتال، تي كابيتال. يلا بينا نشوف هنكتب تي سمول ازاي. برضو بنقف فوق السطر هنا بشوية وننزل ونعمل نص دايرة كده من تحت ونعمل له ايه؟ دش، شرطة. يلا نكتبه كمان مرة. بنقف هنا فوق السطر وننزل ننزل ونحوت شوية او نص دايرة من تحت ونعمل له ايه؟ شرطة كده في النص. اوكي، تراي اجين. حاول كمان مرة. اوكي، بنقف هنا فوق السطر وننزل ونيجي عاملين نص دايرة من تحت دش، شرطة. قولوا معايا. تي. تي كابيتال، تي سمول. تي كابيتال، تي سمول. برافو عليكم يا حلوين. يلا بينا نشوف الكلمات اللي معانا النهارده. اول كلمة شجرة، يعني تري. ت ت تري. برافو عليكم. تري يعني شجرة. تاني كلمة معانا شاي، يعني تي. ت ت تي. تي يعني شاي. تالت صورة معانا صورة ايه؟ برافو عليكم. تلفزيون، يعني تلفزيون. ت تلفزيون. ت ت تلفزيون. برافو عليكم يا حلوين. يلا بينا بقى نكتب الكلمات اللي معانا. اول كلمة كلمة تري. تري يعني شجرة. ت ت. برافو، تي. تري. تر ار. برافو. تري. برافو. حرف الاي يا حلوين. كمان اي، يبقى دبل اي. تري. تري. تي ار اي اي. تي ار اي اي. تري يعني شجرة. تاني كلمة معانا تي. تي شاي. تي اي ايه. برافو عليكم. تي. تي اي ايه. تي يعني شاي. اخر كلمة معانا كلمة تلفزيون. اول حرف معانا ت. تي. برافو عليكم. تي يبقى اي. شاطرين. تل ل ل. برافو. ال. تلي اي ف. تلي ف. في. شاطرين يا حلوين. تلي فيجن. اس اي او ان. يبقى تلفزيون يعني تلفزيون. يلا نسبة حروفها. تي اي ال اي في اي اس اي او ان.
تلفزيون. يبقى احنا النهارده حلو معانا letter T. T قلنا sound of letter T ت ت ت. شاطرين، برافو عليكم. يلا بينا، احنا معانا ايه؟ حرف T اهو عمال بيبص لنا، بس ده T كابيتال. يلا نكتب T small عليه اهي، ادي T small. T small. برافو عليكم يا حلوين. يبقى ده T كابيتال T small. برافو عليكم يا حلوين. يبقى احنا عندنا حرف التي، خلصنا حرف التي كده، بس فاضل سؤال الهوم وورك. عندنا كلمة اخدناها النهارده بس احنا مبدلين حروفها. الشاطرين الحلوين اللي هيشوفوها ويرتبوها صح ويبعتوها لي في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.